طب وانت ايه اكبر جايزه كسبتها؟ اكبر جايزه كسبتها كانت تركي آل الشيخ، اللي هي نص البطولة. مليون لحلوح. ايه بقى اللحلوح ده؟ 500 مصري؟ مليون جنيه. مصري يا ابني، اقعد عدل يا ابني. يقول لك معاه نص مليون من فيديو جيم. الحقيقه حلقتنا النهارده بعنوان تكتكه في الزراير. العنوان ده اللي كلنا كنا بنتضرب بيه واحنا صغيرين عشان بنقعد نلعب جيمز. اتاري امهاتنا مش عارفه ان اللي ما ضربتوش وكمل في الجيمز بقى يعمل ملايين الدولارات. ليه يا ماما كده؟ ليه يا ماما كده؟ ده العنوان التاني لحلقتنا، ليه يا ماما كده؟ الله يسامحك، كنت تسيبيني اتكتك في الزراير. طبعا الجيل الصغير التكتكه في الزراير دي اللي هو بلاي ستيشن لما البلاي كنا ستيشن بتقعد تعمل والكمبيوتر وكده. مسيو رامي منورنا والله، حبيبي والله انا مبسوط ان انا معاكم ملك التكتكه. يا باشا. الله يكرمك. يعني انا اصلا متوتر شويه ان حد في سننا وكده وبيلعب جيمز اصلا، فبس وعاملين حلقه كامله وكده لان احنا هنفاجئ الناس بمعلومات خطيره النهارده. انا بتوتر اكتر ان انا بلعب جيمز وبتكتك على الزراير وعايش، ويعني ده بالظبط. شغلتي. دي مصيبه سودا في حد ذاتها الحمد لله، بس غالبا في الجيل الجديد ده يعني انت فاهم بطل الكوكب. مثل اعلى. المثل الاعلى. انا حسب زي الله رامي. ربنا يستر. رامي في المربعات خطير. ايه الاخبار؟ كله تمام. انا سمعت ان في احتراف، واتك على كلمه احتراف في عالم الفيديو جيمز. حصل. يعني ايه يا مان؟ والله انا سالت نفس السؤال ده في 2017 لان انا ما كنتش مدرك ان في حاجه اسمها اي سبورتس. بس جه ايه قال لك العالم كله بقى فيه جيمز دلوقتي، فالببلشرز عايزين يزودوا الاتصال ما بينهم وما بين الناس اللي بتلعب. فاحنا ببلشرز دول هم بيعملوا اللعب اللي بيعملوا اللعب. ماشي. فقال لك احنا هنعمل بطولات، ما تيجي نعمل بطوله كده ونجمع اجمد ناس في كل لعبه ويبقى في تشامبيون بقى ونعمل سين. فانا كان اول معرفتي بالاي سبورتس كانت في 2017. شباب في مصر كده قال لك احنا عايزين ندخل اي سبورتس في مصر وبتاع، فعملوا بطوله كبيره لا بس دي اللي هي كانت واحنا صغيرين في السايبر، اللي هو يقول لك النهارده عم محمد عامل بطوله. لا النهارده مين اللي هيشيل التايم ده؟ كان هو ده 11 وكنا نخش. بس بطولات السايبر دي كانت زمان يعني 2007 و2008 وكده. دي انا كنت بخشها، كنت لسه عندي ايه عيل. بس يعني ايه احتراف؟ انا مش فاهم. ما انا اقول لك بقى. حلو. فاكتشفت بقى في 2017 ان في فرق بره، هي بس فرق اي سبورتس، رياضه الكترونيه، وعاملين فرق في كل الجيمز اللي فيها بطولات. كاونتر سترايك بقى، ليج اوف ليجندز، اي لعبه فيها بطولات احنا هنعمل فرقه وهنجيب اجمد ناس وهنصف. بيتعاملوا مع الشباب دي لعيب كوره. انت باشا عندك تمرين 8-10 ساعات في اليوم. انت بتقعد تتمرن، انت قاعد في جيمنج هاوس. اللي هو ايه الجيمنج هاوس ده؟ انت قاعد شارب واكل نايم مع زمايلك في الفريق. احنا في هارموني، لازم الكوميونيكيشن ما بينكم يبقى جامد. فانت قاعد بقى ايه، محاط باللعبه، انت بتفكر، بتنام، بتاكل، بتشرب. فريق مين فريق ايه يا باشا؟ لحظه بس كده بالراحه. فريق اللي هو انت وناس صحابك عاملين شله فتعالوا نلعب في البيت، ولا فريق زي النادي الاهلي والزمالك وكده؟ يعني زي الاهلي والزمالك. مين اللي بيجيب الفريق ده؟ يعني مين اللي بيحطهم مع بعض؟ عندك انفستر، عندك الراجل لسه شاري تشيلسي ده، اسمه ايه، هو زيه كده. انا هعمل فريق اي سبورتس، فانا مين اللي موجودين دلوقتي في السوق كلاعيبه؟ فلو هو متعاقد مع لعيبه انا هروح اشتريه، وهروح اجيب مدرب، وهروح اجيب تيم مانجر، وهشوف لهم جيمنج هاوس. في واحد بتاع فيزيو يعمل لك الصباع بص، هو مفيش حد بيعمل كده، بس انت في شويه حاجات لازم تبقى ملتزم بيها. يعني انت مثلا في حاجه مش فاكر اسمها ايه الصراحه يعني، بس انت مثلا قبل الماتشات بتقعد تعملها في ايدك عشان ايدك تبقى ما تبقاش بارده. انت شايفني بهزر، بس هو ده ده فعلا. ما يعني اصل انت الطرف بتاعت السمك دي، عارف بتاعت السمك اللي بيقعد. بص انت بتهزر زي انا الكلام عندي بجد. ما بص ما احنا بس محتاجين نوضح حاجه عشان برضو حتى اللي بيتفرج علينا او بيسمعنا يبقى احنا بنسف ولا احنا بنتكلم بجد. والله العظيم بتكلم بجد، عشان احنا في الاثنين شغالين. انا ممكن لا والله لما اجي اسف اقول لك، بس انا بتكلم بجد دلوقتي فعلا والله. ماشي. ففي تمارين لصوابعك عشان الكرامبات. عشان على فكره والله انا زمان لما كنت بلعب كتير كان بيجي والله ما بهزرش. ما انا فاهم، عشان انا جالي كرامب قبل كده. والله تخسر الماتش عشان كرامب بقى في الاخر. بس ده كان يعني مش حاجه، مش لما كنت بروفيشنال، لما كنت لسه صغير، فكنت بخش بايه بتو اكاونتس في نفس البطوله، عشان الاول والثاني عليهم جوائز، فانا ليه اضيع المركز الثاني بالنسبه لي؟ فكنت اخش بتو اكاونتس واوصل بالاثنين فاينل. ما هو مش غش ولا حاجه، انا بلعب كل الماتشات.
فبقى من كتر الضغط جالي كرامب في صباعي. فساعتها ما كنتش عارف اعمل ايه، فتقال لي بقى يعمل كذا وبتاع. انا حاسس احنا محتاجين نرجع لورا ثانيه بقى. احنا نرجع لورا كتير. انا بس خلينا ماسكين. كلمني عن النادي. ما هو النادي للالعاب الالكترونيه؟ ماشي، انا هقول لك على النادي اللي انا فيه دلوقتي، نصر اي سبورتس. نصر اي سبورتس ده معاك كريستيانو رونالدو؟ لا مش نصر. يعتبر زميل يعني. بس عادي ما احنا لا، نادي نصر ده نادي رياضه الكترونيه في الامارات. تمام. حلو. عندهم لعب يعني، عندهم 52 لعيب. انت واحد منهم؟ انا واحد منهم. جميل. ال 52 لعيب دول متوزعين على الجيمز، جيمز كتير، وجيمز انت مش هتسمع عنها. حلو. يعني في لعبه اسمها جيلتي جير، هل انت سمعت عنها؟ لا. جيلتي جير دي عامله فايتنج جيم برضه زيها زي ستريت فايتر كده ومورتال كومبات. بس هو المهم ان يكون الجيم ده في بطوله بتتعمل عليه، هي بقى حتى لو هي بطوله صغيره او كبيره او صح. وحسب هي بطوله كبيره او صغيره المكسب في الاخر بيبقى كبير. صح. تمام ماشي. فالناس مثلا اللي عملوا نادي نصر اي سبورت دول هم اصلا شغالين في الجيمنج من التسعينات. فقال لك لا، الاي سبورتس بيكبر واحنا هنكبر برضو، فيلا نعمل نادي نشوف مين المواهب العربيه اللي تستحق الدعم. حلو. هنقف وراكوا يا شباب، انت محتاج لا ايه؟ لحظه، نقوكوا ازاي؟ انا مثلا عن نفسي جيت في 2017 كان في بطوله كده دخلتها هنا في مصر، واللي حصل ان انا ما خدتش الجايزه. كانت اكبر بطوله بقى وهاو تو بي مليونير وبتاع، وما خدتش الجايزه. فقلت ما بدهاش. ففي شركه بتنظم بطولات في اكروس المينا ريجن اسمها بي ال جي. دي في كل الميدل ايست، الشرق الاوسط كله. بعتوا لي نيوزلتر اخواننا المحبي فيفا، احنا عاملين بطوله في الامارات وتفاصيلها. كنت واخد بعضي ومسافر، رحت لعبت البطوله، وصلت للفاينل. مالك بقى؟ اخدت معلش يمكن انا عجزت ولا ايه، بس انت خدت طياره ورحت بلد تانية صح عشان تلعب فيديو جيم. قد يبدو لك ان القرار ده كان سهل، قد يبدو. بس يبدو. انا كان طب انا عندي سؤال بس وهنرجع في الموضوع تاني معلش. كان عندك وقتها كام سنه؟ 24 سنه او 25. وانت دلوقتي كام سنه؟ 31. ماشي، يعني انت في الثلاثينات يعني. تمام. وانت عندك 24 سنه جاله ايميل رحت. لا لحظه بس عشان اتخيل. اما واخد شنطته طالع. اتخيل السيناريو بس. انت وقتها كنت انت متجوز؟ لا. يعني كنت عايش مع اهلك ولا كنت عايش لوحدك؟ عايش مع اهلي. يعني انت دلوقتي جالك الايميل فصحيت الصبح شفت الوالده. بص خد بالك حاجه، بس خد بالك. ما انا باخد بالي اهو. ما انا عايز بس الناس تاخد بالها. انا من وانا عندي 14 سنه عمال بخش في بطولات وبكسب. ماليش. لا ليك فيه. انا هسالك بس دلوقتي لما الوالده والوالد رد. اصل انا والله هجاوب سؤالك. ماشي. فانت جالك الايميل رحت دخلت المطبخ مثلا يا ماما ايه بقى قلت ايه؟ طيب انا وانا عندي 14 سنه بخش بطولات وبكسب صح. حلو. انا بصرف على نفسي من البطولات اللي بخشها دي. تمام. فانا وضعي مختلف. روح يا حبيبي ربنا يوفقك ويقوي في صوابعك ويكتر من زرايرك. خدت الجويستيك اللي انت بتحبه ولا لا؟ لا انا خدته. اهو ما اكيد. لا انا عارف يا باشا. عيب عليك. طيب فقمت داخل قالت لك طب تمام وخدت بعضك ورحت. حلو. حصل. رحت هناك وهم كان عندهم التصفيات 4 أسابيع، فانا رحت على اخر تصفيه عشان عايز انجز. تمام. المهم ايه، وصلت هناك البطوله، وصلت الفاينل، لعبت في الفاينل ايه واحد من نادي نصر بروفيشنال بقى فيفا بلاير. انا دي كنت ساعتها بقى انت يا معلم ايه الجيرزي انت لابسه اصلا. انا في 4 واقفين، الاربعه لابسين نفس الجيرزي، وفي واحد تيم مانجر و3 لعيبه، 2 طلعوا وواحد مكمل وقاعدين. لا بالراحه يونيفورم. انا حاسك قلت فانت مين في الناس اللي جت اللي كانوا مع النصر النادي كانوا معاه في الفيفا ديفيجن، كان في 3 لعيبه. ماشي حلو. فانا رايح البطوله بقى خلاص، احنا لعبنا التصفيات ورحنا البطوله اللي هي مجمعه اجمد ناس في كل التصفيات. تمام. فهو مش رايح لوحده، معاه بقى بقيه فريقه. هم 3 لعيبه وفي تيم مانجر. فانا مش مدير فاهم. ده مدير التيم بقى. انا حضرتك اعرف النادي الاهلي، ريال مدريد، تشيلسي، بس مين؟ ما انا مش فاهم ايه ده واقف بيعمل ايه يعني. فانا كان بالنسبه لي بقى ده انت بقى اللي اخترعت اللعبه، يعني انت اكيد هتلعب قدامي هتعمل حاجات انا عمري ما شفتها. مستر فيفا شخصيه بالظبط. فالمهم ايه، لعبنا الفاينل، خسرت فرق جول في الاكسترا تايم. حلو. وكانت اول مره بقى، دي حاجه الناس اللي بتلعب فيفا تفهم، حد يضيع وقت. انت بتضيع وقت ليه يا معلم؟ احنا بنلعب عادي، احنا ما تنجوي. لا جاب جول وبيبصي بقى للجول ورا بقى والدفاع، وانا يا ابني ما تلعب يا حبيبي. قلبه ماتش دمه تقيل وبتاع. فكسب، ولقيته بقى باحتفالات بقى. واو ايه بقى
اللي هو يا معلم اهدى. بيجري في قلب الاوضه مثلا بيتزحلق على ايوه ساعتها، السجاده. وكان في ناس بتتفرج وانت فاهم ملا جرينتا وحاجات كده. فملا جرينتا بتتقال على وانا بلعب فيفا انا بتكتك على الزراير يا معلم، ملا جرينتا دي بتتقال على الناس اللي بتجري في الملعب. فاكتشفت ان في حاجه. المهم ايه، رجعت مصر، وبعدين الناس بتوع PLG قالوا لي احنا النادي النصر انت لعبت في الفاينل ده، عايزين حد يبقى معاهم في فيفا، فاحنا شايفينك كويس وبتاع، هل انت مهتم ان انت تبقى بروفيشنال اي سبورتس بلاير؟ قلت له والله يا معلم الموضوع جديد عليا، بس ابعت لي العقد يعني ما نشوف كده. فبعت لي ايه، النادي كلموني بعتوا لي عقد 12 صفحه. 12 صفحه. الموضوع كبر قوي. قوي كبر منك قوي يا ياسين. انا فين يا معلم، انا بس مجرد بتكتك زراير يعني. بس فمكتوب بقى في حاجات كتير قوي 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 قوي. اول عقد ده كان ايه، مفيش مرتب، بس يا معلم احنا اي حاجه انت محتاجها هنديها لك. جيمنج مونيتور. انا مثلا جيمنج مونيتور ده ما كنتش اعرف اصلا ان انا محتاج جيمنج مونيتور، كنت بلعب تلفزيون. يعني ايه جيمنج مونيتور؟ شاشه خصيصه للجيمنج. للعب. بتدي عليها الكواليتي بتاعت تحس اللعيب كده بيجري على حجرك وانت وهي تفرق بقى في الايه، في الانبوت والاوتبوت. يعني انت الشاشه دي بتوري لك تفاصيل مش هتعرف تشوفها في التلفزيون، وبتبقى اسرع بكتير جدا من التلفزيون. عشان كده بتكسبونا يعني بغض النظر عشان كده بس. تمام. معلش ممكن عايز اقول حاجه بس عشان كده ناقصني بتكسبونا. ايوه طبعا. انت امتى اخر مره حبيبي لعبت اي حاجه؟ امتى اخر مره لعبت اي بيلي؟ 2001. لا بعد كده 2016 2015 ولا ما تضغطش اكتر. 2012 قال لك عشان كده بتكسبونا. ايوه اتفضل. بس هو عامه موضوع الجيم مونيتور ده يفرق فعلا. يعني لو اي حد بيلعب على التلفزيون طبعا انا مش بهزر والله، أيوة. وجاب جيمنج مونيتور هيفرق معاه اللعب بتاعه هيفرق. فانت دلوقتي جالك العقد، والعقد بيبقى الاحتراف الالعاب الالكترونيه، انت كنت لسه مبتدئ فما كانش فيه مرتب، بس افهم من كده ان في ناس بياخدوا مرتب. بس هم ما كانوش بيتعاملوا معايا ان انا مبتدئ. هي الفكره ان مش قصدي مبتدئ ان انت ما كنتش في نادي قبل كده يعني. ما انا هقول لك الاي سبورتس عامه في المنطقه ما كانتش عاليه، وانا كواحد مصري انا مش ماليش الصلاحيه ان انا اقدر اخش البطولات اللي اي سبورتس بتعملها. ايه ده ليه؟ هم كده، هم بينزلوا دايما مع بدايه كل لعبه ليست الدول، دول يا جماعه الدول اللي من اي حد هناك او له اقامه هناك له الحق ان هو يشارك في التصفيات بتاعتها. دي الراجل اللي الشركه اللي عامله اللعبه عامله جوه البطوله بتاعتها ان احنا شايلين البلد دي والبلد دي والبلد دي بالظبط كده. تمام. فاحنا ما انت انا مجرد بس ايه وراك في ظهرك كده لحد ما نشوف احنا فين مع بعض. اللي هو بقى يجيب لك اللعبه ويشتري لك المونيتور ويجيب لك البي اس. بتلعب بي اس ولا بي سي؟ بلاي ستيشن ويجيب لك بقى بلاي ستيشن جديد يجيب لي بلاي ستيشن جديد. طبعا دي وقتها كانت اللي هو حاجه هوبا هاي خالص. ده لا كل حاجه هو يعمل لك كل حاجه. ماشي. بس اول بقى مرتب بقى جالي امتى؟ مصر بقت اليجيبل، والنادي جم قالوا لي بقول لك ايه، احنا في الديفيجن دي ما بتجيبش همها. ليه؟ عشان ما فيش بطولات. انت ما فيش بطولات كبيره بتحصل، انت بطولات صغيره بتخشها في مصر وهم مش بيستفيدوا منها حاجه. فانت عايز ايه علشان توصل بقى للعالميه؟ فقلت لهم والله يا جماعه انا في 1 2 3 عايزه. او عايز مدرب مبدئيا. ما انا اخويا مدربي. هي اللعبه عندنا مهمه في ايه؟ مهمه منتلي. يعني مثلا نلعب ماتش مهم جدا، واللي حصل انه ماتش تنشن جدا بغباء حلو، فانت لو جبت جول وفرحت فرحه هستيريه ممكن دي تطلعك من تركيزك. هو موضوع كبير غالبا واحنا اللي مش عايشين تقريبا. ما اصل انا اقول لك انت الجيمنج اندستري عامه ريفينيو وايز بتساوي هوليوود والمزيكا كومبايند فعلا. والله هي بتكسيد. طيب الاي سبورتس ريفينيو. طب اقول لك حاجه مثلا، اديني مثلا فيفا مثلا. الله يسامحك يا ماما. فيفا البطوله بتاعت فيفا كام؟ لعيب زمان. فيفا البطوله بتاعتها البول بتاعها ولا انتوا بتسموه ايه ده بتاع الجائزه بتاعتها قد ايه؟ بص من شهرين كان في 3 بطولات لفيفا، اي نيشنز وورلد كاب، اي كلوب وورلد كاب، والاي وورلد كاب. تمام. نيشنز دي منتخبات، اي كلوب وورلد كاب اللي هو الانديه اللي عامه هتشارك عندها اي سبورت، وعندك اي سبورتس برانش. تمام حلو. وتالت واحده دي اللي هي انديفيدوال. ماشي. فالثلاثه دول كومبايند البرايس بول بتاعهم كان 3 مليون دولار. ده في الاي سبورتس قليل. ايه ده فيفا قليله اصلا؟ اقعد عيد يا ابني، اقعد عيد يا ابني. طب امال ايه معلش ايه اجمد لعبه اعلى بول؟ ليج اوف ليجندز. انت في واحد بيلعب ليج اوف ليجندز مرتبه 12 مليون
في الايه؟ في السنه. مليون ايه؟ ما اعرفش بقى دولار ولا يورو الصراحه. بيسو مكسيكي. أنا مش دولار بهزر ولا والله، يورو؟ انا مش بهزر. انا قلت يقول لي دولار او مصري، فانا يبقى في فرق. لا احنا هنا في مصر لا لسه، انت في الميدل ايست والنورث افريكا لسه برضه. 12 مليون دولار في السنه ده مرتبه، ده عشان مش الجايزة. بيلعب فيديو جيمز. امال الجايزه ثمنها قد ايه؟ مبلغها الجوائز لا بتبقى كبيره قوي، انا الصراحه ما يعني، بس كبيره قوي، كبيره قوي قوي قوي. كسره مثلا 50 مليون مثلا. طبعا طبعا ماشي. انت سبونسرز اصلا، انت الانديه اللي انا باخد بالك، الراجل اللي انا بقول لك عليه ده بيلعب في مش فاكر هو صيني تقريبا او كوري اعتقد. فانت الدوريات هناك سبونسرد، انت كميه سبونسرز مهوله يعني انت الجيرزي مثلا لو انا لابسها انت سبونسر انت اصل خد بالك برضه في الاخر السبونسر ده هو رايح لهناك ليه؟ لان دي فئه عمريه صغيره طبعا وانت فاهم خلاص انت المستقبل، انت اللي هتشتري، فانا رايح لك، فانا هروح لك جامد. وبعدين انت هتبقى موجود هناك، يعني لازم تبقى موجود هناك، لو انت في الحاجات دي لازم تكون موجود هناك. انت فاهم الحلقه دي هتغير قد ايه في شباب مصر الصغير؟ هتغير فيا انا شخصيا غالبا، هجيب بلاي ستيشن اصلا. هو في سن معين على حسب اللعبه، يعني مثلا ليج اوف ليجندز اللي انا اعرفه، انا ما اعرفش على ليج اوف ليجندز خالص، بس انت ليك تكتكت زراير معينه في الدقيقه. يعني انت تكتكت الماوس دي بس. والله العظيم، والماوس بيتباع انت يقدر يدي لك كام تكتكه. فانت مثلا ليج اوف ليجندز العمر بتاعها لا مش عالي، ما اعتقد 25 26 سنه كده انت جبت اخرك. بس مثلا لاعب تانية كاونتر سترايك اعتقد اكبر، اللي هي الفايتنج الشوتينج جيمز قصدي، تبقى اكبر. الفايتنج جيمز اللي هي ما زي مورتال كومبات وتيكن وستريت فايتر. والله كنت جامد في تيكن دي لو كنت خدت فرصتي. بص برضه عشان بس ايه الحته دي، انت جامد وسط اصحابك بس انت لسه فاهم ايه، ما تكسرش من مقاديفي من أنا قبل ما ابتدي لك. لا انا بس والله عشان لو في حد بيتفرج علينا صغير وحاطط في دماغه ان هو عايز يحترف حاجه زي كده، دي صعبه. يعني ان انت تحترف حاجه زي دي صعبه جدا، وما تحطش كل او يعني طموحاتك او مستقبلك في ان انا هحترف دي وخلاص ده هيبقى مصدر دخلي لا، ما هي لسه مش كده. طب انت مثلا لما انت كنت بتكسب ورحت البطوله بتاعت اول واحده كنت بتلعب قد ايه في اليوم مثلا؟ اول اللعبه تفرق عن بعد اللعبه. يعني مثلا اللعبه اللي جايه ان شاء الله هتنزل في شهر 9 22/9، ففي الاغلب مثلا هتقعد ايه شهر شهرين انت بتلعب. انا بلعب يعني من 5-7 ساعات في اليوم ممكن. عشان تاخد على اللعبه لسه. انت اللعبه جديده في ميكانيكس جديده، فانت عايز تعرف ايه اللي لسه اللعيب بيجري بطريقه مختلفه بالظبط كده، بيستلم ازاي، بيباصي ازاي، بيشوط ازاي، يعني الحته اللي بشوط منها على طول بتخش والجو ده. وبعد كده لا بلعب مثلا 3 ساعات في اليوم، ومش كل يوم في الاسبوع. ايه ده انت قليل. ما هي بقى تفرق عن كل لعبه والتانيه. انا زي ما بقول لك ليج اوف ليجندز مثلا بتدربوا كتير، انت لازم تقعد فعلا 8-10 ساعات في اليوم بتلعب، لان هي لعبه مبنيه ان انت التواصل. ليج اوف ليجندز دي ايه 5 ضد 5، فانت في ماب وفي 5 لعيبه، كل لعيب له حته له رول معينه في البتاع، فانت لازم تتكلموا مع بعض، لان انت هي دي اهم حاجه، فاهمني؟ فبيقعدوا مثلا 8-10 ساعات احنا كلنا بنتدرب مع بعض. انما انا لعبه سولو، وفي نفس الوقت الكرياتيفيتي في فيفا اعلى بكتير، فانت محتاج برضو ان انت ما تستنزفش نفسك، لان انت لو قعدت تلعب كتير وتحرق هتبقى فاهم روبوت. انا خلاص عارف ان الكرة دي هتروح هناك تيجي جول، فهفضل العب عليها. طب رجعنا تاني ان انت اخوك ساعتها كان هو المدير اعمال، هو كان قصدي مدرب. انا اسف بص انا هقول لك، انا دخلت اصلا او حبيت الكوره عشان اخويا. حلو تمام. فاخويا يعني ايه له حاجه كبيره عندي، فاحنا بنلعب البطولات، اول بطوله اخشها خالص كان هو بيبقى جنبي وعارف ستايل لعبي، فينزل يوشوشني في وداني اروح اجيب جول، يبقى خسران ينزل يوشوشني في دماغي في وداني اقلب النتيجه. فبقى مدربي. يعني دلوقتي اقول عليه مدرب لان بقى في مدربين. انت البرو بلاير دلوقتي قاعد في كاس زمان كان اخويا عادي، زمان كان اخويا، انا دلوقتي مدربي. بالظبط. فمدربي ده مثلا بيعمل ايه؟ لا انت وانت بتلعب انت بتبقى كونسيومد جدا في اللعبه، انت بتبقى بتلعب اللعبه بكل اعضائك. حلو. فهو بيقول لك لا رامي خد بالك انت مثلا ايه عمال بتعمل الغلطه الفلانيه ما تعملهاش، انت بتلعب على الحته الفلانيه، خد بالك اللي قدامك مثلا مركز على حاجه. وانا اخويا بيتكلم معايا ليه؟ لان انا ستايل لعبي مثلا كوره، فممكن طريقه كلام اخويا معايا ما تنفعش مع حد تاني، فيبقى في مدرب بيتكلم بطريقه مختلفه مع لاعب تاني ينفع معاه، وهكذا. زي مدربين الحقيقه. طب انت كنت هتقول لنا اول مره بقى عرفت تاخد مرتب؟
حلو. فجم قالوا لي بقى انت محتاج ايه علشان نشوفك في المحافل الحلوه اللي انت بتتكلم عليها دي. فقلت لهم والله يا جماعه انا محتاج 1 2 3. قلت لهم ساعتها ان انا لا اروح العب من الامارات عشان انا الكونكشن عندي مش حلو. فقالوا لي يا سلام عينينا الاثنين. رحت لعبت من الامارات اول تصفيه عشان الانترنت وحش. اوكي. ما هي برضو كانت ايه مشكلتي ان احنا في الريجن لو هتلعب من هنا كناش لسه مصر اليجيبل. حلو. فانت هتلعب مع الناس بتوع الشرق الاوسط. فالشرق الاوسط انت البينج بتاعك وحش جدا. انت بتلعب لعبه مختلفه تماما عن اللي انت بتلعبها في بيتك. طب اشرح بس للناس يعني ايه بينج. البينج ده باختصار كده رقم كل ما يقل كل ما تكون اللعبه ماشيه معاك حلوه وسلسه. كل ما يعلى كل ما يكون في حاجه زي لاج. انت زي اللودنج كده اكنه عمال بيلود. انت بتدوس اكس فانا عملت انبوت. الاكس ده بيظهر في السكرين بعدها مثلا بسنتين 3 يكون الواد قطع الكوره اصلا. حاجه بتحصل انت مش شايفها بقى. لا هو بيكون اصلا التاني شايف حاجات قبل ما هو يشوفها. بالظبط كده. فانا البينج عندي ما كانش حلو. قلت لهم بعد اذنكم انا عايز العب من الامارات. فقالوا لي يعني انا الاثنين حاضر. سافرت الامارات لعبت اول تصفيه. ودفعوا لك بقى الاوتيل كله هو ساعتها الصراحه كان برضو ايه في عاملين هم بريس كونفرنس لان هم عايزين يقدموا 2 سبونسرز. كان ساعتها ريد بول ولينوفو. فانا طبعا انا مش فاهم انا رايح اعمل ايه هناك. كان انت سبونسر تمام ماشي حاضر انا الاثنين. ده كل ده نادي النصر. تمام. فلعبت اول تصفيه. التصفيه دي اللي في 2 من الاثنين من التصفيه دي يتاهلوا يلعبوا حاجه اسمها تشامبيونز كاب. حلو. الشامبيونز كاب دي بقى انت بتسافر بقى انت ايه بتبعت لك تيكت وبتبعت لك والاوتيل عليهم وانت كل حاجه عليهم. تمام. فدخلت اول تصفيه دي كسبتها. دي كانت فين دي؟ التصفيه دي كانت اونلاين. البطوله بقى نفسها سافرت فين؟ رومانيا. كانت بوخارست. ماشي. بس فساعتها دي كانت ايه كان بقى في العقد ان انت لو وصلت لحاجه عالميه باشا بعد اذنك في مرتب. فساعتها بقى كان اول مرتب بقى فعلت الشرط. عقد 12 صفحه اتفعلت الترم ده فبقى ايه بيخش لي فلوس شهريه. حلو. السنه دي بقى السنه ساعتها دي كانت احلى سنه بالنسبه لي بقى ان انا ساعتها كان عندك كام سنه ساعتها؟ الكلام ده كان ايه عندي 27 سنه. اوكي. بس بعدها كان في بقى ايه الاي كلوب وورلد كاب اللي انا كنت بقول لكم عليها دي. فجبنا لعيب من هو سوري بس عايش في النمسا. عملنا له اعاره عشان الاي كلوب. بص انت عايز تضحك والله وانا بتكلم معاك بجد. لا انا عملنا له ايه تعالى بعد اذنك احنا البطوله دي لازم 2 يلعبوها يعني هي 2v2 فيها 2v2. فهارون يلا بينا دبل يعني يلا بينا باللغه بتاعتنا مالتي فيلا بينا. فالمهم لعبنا التصفيات ووصلنا لاخر التصفيه. فاخر يعني احنا كنا هي 4 تصفيات انت محتاج تفضل في ديفيجن 1 في ال3 الاولانيين واخر واحده دي بقى اللي هيكسب الديفيجن او اول 2 هيتاهلوا لكاس العالم. حلو. فاحنا عرفنا نكمل في التصفيات وجينا في اخر تصفيه. كان هارون ساعتها بيلعب من النمسا فالبينج عنده عالي جدا فكنت انا اللي بجيب النقط. بلعب من مصر وانا اللي بجيب النقط. فجينا بقى في اخر واحده دي كلمت النادي قلت لهم بقول لكم يا جماعه احنا لازم نسافر الامارات. فقلت لهم كده امتى بعد اخر التصفيه اللي هي الثالثه. كانت يوم 3 انا فاكر الموضوع ده عشان كنت ساعتها كنت حزين جدا. ليه بقى؟ لان انا غلطت غلطه. احنا كنا بنقعد نلعب التصفيه دي كل 3 و4 تشامبيونز ليج. حلو. لا يبدا خلصت يوم الاربعاء واحنا مكملين في ديفيجن 1. فبعت لهم يوم الخميس يا جماعه احنا محتاجين نسافر والبطوله الجايه هتبقى يوم الثلاث والاربعاء اللي جايين. فقالوا لي تمام. نمت صحيت لقيت في ميل بيقولوا يا جماعه لا احنا بدرنا هتبقى البطوله الجمعه بالليل والسبت. فانا بقى يعني كنت يعني يائس جدا من الحياه. فبعت لهم قلت لهم يا جماعه في كذا كذا. قالوا لي يلا طب خلاص مش حضر شنطتك وروح المطار. حجزوا تذاكر تانية وحجزوا للراجل طياره خاصه بقى. والله العظيم انا بتكلم معاك بجد والله. فيعني انا بالنسبه لي كان ساعتها نادي النصر اللي هو يا جماعه ايه الجمال ده. رحنا طب رحنا بقى لعبنا البتاع كسبنا. فلقينا ان احنا رايحين كاس عالم انديه. فاللي هو ايه الحلاوه دي. وسافرنا بقى ساعتها رحنا ايطاليا كاس عالم انديه في ايطاليا. ساعتها بقى حسيت بالاهميه ليه بقى لما رحت ايطاليا. شايفك عايز تسال. رحت هناك بقى ايه مطار ميلانو. فلقيت واحد مستنيني استاذ رامي بتاع كابتن رامي كابتن بقى رحت لقيت ان انا كان في فهي اللي منظمه البطوله. فلقيت ان انا كان في 2 شغالين في الفيفا. احنا كلنا رايحين مع بعض الاوتيل بقى ركب العربيه وبتاع. طب هو في كام نادي في والله كنت لسه هسال السؤال ده. في الشرق الاوسط الانديه بتكتر. بس انت هنا عندك في مصر يعني ممكن تقول مثلا 4-5 بس يعني يعتبر الكبار
2. مين؟ رعد وانوبيس، دول الفرقتين. بس ده مش معنى ان انا في مصر ان انا لازم ارتبط بالنوادي المصريه. ممكن احترف ان انا رحت بقى النوادي مثلا زي نادي في الامارات او نادي في السعوديه. ماشي. في منتخب مصر الفيفا. انا لعبت المنتخب ده 3 سنين، وبعد كده السنه اللي فاتت السنه دي او السيزون اللي فات دوت يعني ما تفهمش ليه وجهوا لي الشكر في ظروف غامضه جدا والله. فده معناه ان في منتخب لكل البلاد بقى. احنا منتخب مصر فالورنت لسه كسبان بطوله منها. فالورنت ده لعبه. فالورنت دي لعبه لسه كسبان بطوله عالميه يعني. بطوله للعرب. ماشي. واحنا مش عايشين ولا ايه؟ مش عارف والله. هو في الكلام ده فين؟ والله ده لسه ما بتقولولناش ليه والله. انتوا معروفين جدا وكده يعني بنسعى معروفين جدا في ايه فان بيز في مصر يعني. في طبعا ناس معروفه جدا، بس هي اغلبهم كونتنت كريتورز. اكتر دي بقى الحته دي. انت دلوقتي كبرو بلاير ما بقاش مطلوب منك بس ان انت تجيب بطولات، انت مطلوب منك برضو ان انت تبقى متواجد على السوشيال ميديا عشان يبقى ليك فان بيز. طب ليه النادي بيطلب منك كده؟ لان الانديه عامه اكتشفت ان انا لو هفضل انفست في برو بلايرز، ما البرو بلاير ده هو مش ممكن يعني ممكن ما يكسبش كل البطولات صح؟ في فرصه. طيب هبيع عليك بقى ازاي بقى للسبونسرز؟ فلا انا عايز امبريشنز، اديني ايه، خليك منتشر. طيب اخليك انت تطور من نفسك في حته ان انت تبقى كونتنت كريتور وليك دايما بريزنس على السوشيال ميديا، وفي نفس الوقت اروح اتعاقد مع كونتنت كريتور بس للجيم اللي هو كاجوال. انا بحب العب اللعبه فبنزل عليها كونتنت على يوتيوب بس مش محترف زي نصوحي مثلا. فانا نصوحي دايما بيجيله اللعب بيقعد ينزل انا اللعبه دي لسه ما نزلتش السوق وحاجات كده صح. نصوحي اوريدي هو بيمثل اي في المانا ريجن، فممكن زي نصوحي يبقوا بقى مع نادي فاهمني ماشي. بس فيبقى مركز انه يعني يطلع كونتنت ممكن النصر ده يجي يقوم جايبني انا مثلا يقول لي بص كل ما يجي حاجه تنزل هنديها لك بس نزلها وحط اسمنا وبتاع. او لا ان انت على طول في الكونتنت بتاعك انت بتبقى لابس الجيرسي، انت في السبونسرز بتوع النادي على طول بيروتيتوا في حته معينه. والنصر دول معاهم فلوس احنا سبونسرد اندر ارمور وتيك توك وريد بول نصر اكمل. انا عندي 750,000 عنكوش فولورز. اتفضل. انا بنبيع بس اتجه يا باشا للجيمنج يعني عيون النصر دي حلو. فهم عندهم المحترفين اللعيبه وعندهم الانفلونسرز او الكونتنت كريتورز اللي هم ملوك السوشيال ميديا. فالكونكشن ده بيجيب لهم ارقام بالظبط. وده بقى اللي هياخدنا على السؤال اللي بعده اللي انا متاكد ان كريم عايز يساله. النوادي بقى وكل الناس دي بتعمل فلوس ازاي؟ هو ده لا بس يعني خلاص خليه يعتبره هو ده النوادي اليوم حاجتين من السبونسرز، الناس دي بتديك فلوس انت كنادي عشان تصرف، ومن البرايس بول انا بقى كلاعب ما انا النادي بيدعمني فالنادي بيبقى ليه شير من الجوائز بتاعتي. حلو قوي. يعني انا باجي عندي براند بروح ادفع فلوس سبونسر للنادي عشان النادي يحط جهينة على البتاع ريد بول مثلا على التيشيرت صح، فانا الريد بول دي تتشاف صح. في نفس الوقت النادي بيصرف عليك وممكن يديك مرتب عشان لو كسبت $1,000,000 دي هو بياخد منها جزء. كام بقى؟ على حسب كل لعيب ولا حسب النادي؟ كل لعيب. اوبا. انت ممكن النادي ياخد منك 10-20%، ممكن ياخد منك 50%. اوف. امتى ده وامتى ده بقى؟ على حسب انت بقى. لو المرتب عالي فانا كلاعب المرتب لما يكون عالي فما فيش عندي ريسك ان انا ممكن ما اكسبش هكذا. فبالنسبه للنادي يعلي مرتب لو شايف ان انا هعرف انا ضامن اللعيب ده هدخل منه فلوس من حتت كتير. طب وانت ايه اكبر جايزه كسبتها؟ اكبر جايزه كسبتها كانت تركي آل الشيخ اللي هي البطوله $1,000,000 لحلوح. ايه بقى اللحلوح ده؟ 500 مليون جنيه مصري. يا ابني اقعد عدل يا ابني. يقول لك معاه $500,000 من فيديو جيمز. انت غالبا على فكره مش هتطلع بالبيت ده. مش هيطلع اصلا من المنطقه. احنا في التجمع الخامس يا جماعه. حد اسمه رامي. حلو قوي. دي كانت امتى بقى؟ دي كانت 2017 اعتقد او 2018. اتصرف. مفيش ما حدش اللضه. انسوا اللي احنا كنا بنقوله.
طب انا عندي بقى سؤال تاني خالص. الناس اللي انت دلوقتي كلنا قاعدين بنتكلم على اللعيبه، المدربين دول ازاي ابقى مدرب يعني؟ بص ايه بقى اعمل ايه؟ بتبقى لازم عندك نوليدج عن اللعبه يعني سيبك من فيفا. في ليج اوف ليجندز مثلا لا، هي نوليدج انت في كورسز بتتاخد بره. يعني انا اقول لك مثل بسيط جدا، كوريا عندهم اتحاد للالعاب الالكترونيه، وعلشان انت تلعب لازم تبقى لايسنسد، وبيوفروا كورسات علشان تبقى مدرب او تبقى لعيب. فالمدرب ده هو لازم يبقى يعني ليج اوف ليجندز انا ما اعرفش الصراحه ههبط برضو، بس هو في تشامبيونز كتير جدا في اللعبه، فالمدرب لازم يكون عارف كل تشامبيون ايه ايه التريتس بتاعته. هي دي ايه، ضرب نار؟ لا هي استراتيجي. اللي هو حرب بقى، مين بيبني ايه هي ما هي يعني حاجه شبه كده، بس هي مش ما فيهاش بنى. انت عندك تاورز وعندك بيز، فانت عايز تحمي تاورز وتحمي البيز، وفي نفس الوقت تدمر التاورز بتوع اللي قدامك والبيز بتاعته. فالموضوع معقد، الموضوع مش زي ميدل اوف اونر يعني. بالظبط. بس ميدل اوف اونر شوتنج دي بقى ايه، بتقعد بقى تكتك على الزراير، وفي تشامبيون عندك كده وعنده شويه خصائص وبتاع ما اعرفش ايه، فاهمني؟ زي وور كرافت والحاجات بتاعت زمان دي. ما لعبتش وور كرافت صراحه، بس هي تقريبا شبهها تقريبا. واللي بيعملوا اللعبه عشان ينشروها جامد، فبيقوموا مدخلين لها بطولات عشان الناس تبتدي تلعبها، فالفانز يحصلوهم بالظبط كده يعني، فيكسبوا فلوس. اللعبه دي منتشره جدا في اسيا، في كوريا بقى والصين واليابان، هي فاهم منتشره جدا هناك، وامريكا. فرايت اللي هي ببلشر، فتعمل ايه، فانا هاجي في المينا ريجن وهيبقى ليا مكتب وهعمل بطولات واشوف مين الانديه وايه المشاكل، وبيدعموا بقى، بيقوموا هم بدور الاتحاد، اللي هو لو لعيب عنده مشكله مع النادي يروح لرايت، رايت تعمل بطولات وتقول للانديه والله يا جماعه انتوا ليكوا مثلا تجيبوا 2 اجانب. حلو اللقطه دي، ليهم انهم يجيبوا 2 اجانب او 3 اجانب او اجنبي واحد وهكذا. فرايت هي اللي بتطلع الموضوع في المنطقه. هو في مين تاني غير لعيبه ومدرب؟ الاداريين بقى. طب بيعمل ايه ده؟ الاداري ده بيبقى هو زي ما قلت لك جيمنج هاوس، فهو المسؤول ان الجيمنج هاوس يبقى بيوبريت 100%. طباخ اللي بينظف الجيمنج هاوس، سفر اللعيبه ماشيه ازاي وتروح فين وجايه منين. فده اداري ماسك كل الشؤون الاداريه بتاعت اللعيبه مين تاني؟ لا بس كده بقى. انت الجيمنج هاوس بتاع فرقتك فين مثلا؟ انت عايز ايه؟ تركيا بس. تركيا؟ لا انا عايز اعرف بس مين تاني بيعمل فلوس من القصه دي؟ نصر بقى. الجيمنج هاوس بتاعك في تركيا بس النادي في الامارات. ليه عشان البنج هناك خزعبلي. لا اللعيبه كتير منهم في تركيا. مينلي اللي بيبقوا عايزين جيمنج هاوس بيبقوا الجيمز اللي بتبقى فيها اكتر من 5 يعني 5 لعيبه، فزي ليج اوف ليجندز، فالورنت، ببجي. فنصر ليهم اوريدي سلوت في الدوري التركي، فاحنا بنجيب لعيبه وبنخليهم في تركيا لانه الدوري بتاعهم هناك، فجيمنج هاوس هناك عشان يتعودوا برضو هم بيلعبوا على الجو التركي. بس انت بتهزر ازاي وانا بتكلم بجد؟ هقول لك ايه، طب ما هو انت يعني برضو لا انا دلوقتي النادي اللي هلعب ضده بنلعب على سيرفر اوروبا، فيعني منطقي ان انا اجي اعمل جيمنج هاوس بتاعي في خلينا متفقين ان كلمه منطقي ما تتقالش في حلقه النهارده، عشان من ساعه ما انت ابتديت كل اللي انت بتقوله بره حدود المنطق بكل حذافيره. والله خالص انا مش على فكره ما عنديش 92 سنه يا جماعه. ما هي الفكره ان والله مش بهزر، بس انا عارف ان في جيمنج وعارف ان في تيمز، انا في حتت بهزر معاك فيها، بس انت الباقي ده كله ما كنتش اعرفه. العصر بتاعنا بيكبر صح، كل حاجه فعلا بتبهوأ جامد، يعني بتبتدي صغيره قد كده بعد كده فجاه تلاقي قد الحوت صح. هو الموضوع كده برضو، الجيمنج بيكبر بقول لك الريفينيو بتاع الجيمنج هوليوود ومزيكا. انت متخيل الوضع؟ لا يعني في امريكا اللي بيعرف يروح يشتغل في الشركات زي رايت والحاجات دي ده بيعدي بيعدي اي حاجه. حتى بتكلم قصدي كموظفين، حتى السالاريز بتاعتهم في حته تانية. انت اقول لك حاجه، معلش فيفا طول عمرها اسمها فيفا صح، اللعبه الجايه اسمهاش فيفا، اسمها EAFC 24. ليه؟ علشان EA سبورتس ده حصري يا جماعه هنا في EA سبورتس راحت لفيفا قالت لهم يا جماعه احنا عايزين نجدد العقد بتاعنا، ففيفا قالت لهم احنا عايزين $1 مليار.
فقالت لهم لا $1 مليار ايه، فككم من نفسكم، هنعمل اللعبه بتاعتي. فهي ايه ده، انا سمعت الحوار ده. ايه بقوه يعني، ولا عندها حصري. القوه ان هي فكك، انا مش عايزه اسمك. انت متخيل ان في حد بيقول اسم فيفا لا؟ فايه حاجه. طبعا لا ايه متوحشه. فبقى انت بقى عايزك تقيس بقى كل الببلشرز. انت بتلعب بفريق مين؟ ما في حاجه اسمها التيمت تيم زمان. انت بقى بتختار بقى. بالظبط. انا اجيب بقى جيب فاهم صلاح جنبه، صلاح من نيمار ورا كريستيانو، رونالدو، متوقف رونالدو جون، انت حر. اعمل اللي انا عايزه واتشقلب. كله بيعمل اللي هو عايزه. اعمل اللي انت عايزه خالص. زمان كنا نخش ممكن العب ب 11 صلاح. لا مش الدرجه. انت ليك اللعيب الواحد بينزل منه كذا كارت كذا فيرجن، بس انت يبقى في الفريق بتاعك هو صلاح واحد. لا ايه ده معلش ايه كده كارت ده؟ بص الالتيميت تيم هي فكرتها ايه؟ الالتيميت تيم انت الفريق المثالي. تمام. طيب اول ما اللعبه بتبتدي الالتيميت تيم بيتفتح. طول ما انت بتمشي في الكره الحقيقيه في لعيبه بيبقوا جامدين ولعيبه مش احسن حاجه، صح؟ طيب عايزين يريوردوا اللعيبه الجامدين، بيعملوا لهم ايه؟ بننزلهم سبيشال كاردز. فانا صلاح مثلا كان جاب هاتريك، هنزل له تيم اوف ذا ويك. كان جامد جدا في 3 شهور، هخليه في تيم اوف ذا يير، وبيفضل يابجريد. فانت بيبقى في اخر اللعبه مثلا في 10 فيرجنز من صلاح، اجمد فيرجن اخر واحده. فانا بقى لو عايز العبك مش هينفع اخد ال10، انا بس هاخد فيرجن واحده على حسب بقى انا عايز ايه. ممكن مثلا اجي اقول لك لا انا عاجبني فيرجن اللي في النص دي، بعرف العب بيه احسن، عنده تريتس مش موجوده في الاخير، كل واحد ومزاجه بقى. طبعا عندي سؤال عن لما انت كنت بتقول الكونتنت كرييشن، احكي لي اكتر عن تويتش. بحسه عالم انا مش فاهم منه اي حاجه، اشرح لنا كده ايه تويتش، وهل هو فعلا كبير زي ما انا متخيل ولا انا مش في دماغي؟ اشرح له بقى. تويتش ده مبدئيا هو حاجه تبع الامازون، يعني امازون هي اللي عامله تويتش. فايه تويتش ده؟ هو الستريمينج بلاتفورم للجيمنج، اللي هو جيمنج يعني تويتش. كان اسمه ايه الفيلم ريدي بلاير 1؟ كان تويتش. احنا بنستريم اي لعبه على تويتش. على تويتش. انا فجأة انت بتتكلم كوري. تويتش ده حسب ما انا فاهم يعني، تويتش ده البابا المجال. حسب ما انا فاهم هو ده البلاتفورم، هو ده زي نتفليكس مثلا كده او يوتيوب بتاع الجيمنج. انا النهارده لما باجي العب الراجل ده مثلا تقيل حلو، فالناس كلها عايزه تعرف تتفرج على لعبه، فهو طول ما هو قاعد بيلعب قاعد بيعرض لعبه على تويتش، والناس بتخش تنتراكت، والناس تقعد تتفرج فيقعدوا يتعلموا. والماتشات لايف بقى وكله، ويبعت لي كومنت ونتكلم مع بعض ونروح ونيجي. وفي ناس بتعمل ملايين الملايين. طبعا. ده حقيقي بقى ان هم بيعملوا ملايين. اه في ناس في مصر بقى بتعمل فلوس جامده من تويتش. يعني جامده زي يعني ملايين وكده. بلاش ملايين ما اعتقدش يعني. لا ما اعتقدش الصراحه، ما اعتقدش. بس يعني بيتعمل فلوس. اصل خد بالك احنا برضو انت يعني تويتش بيديك فلوس على اساس ايه؟ معلش تعالى نبتدي من هنا. انا دلوقتي عملت ستريم، فتحت ستريم مثلا قعدت 3 ساعات، فانا تمام. كان كونكورنت فيورز الناس اللي بيتفرجوا عليا مثلا 100 واحد او 2000 3000 4000 واحد. جميل. فتويتش بيران ادز ثرو الستريم بتاعي، فتفضل شغاله تحت اعلانات عملت زيها زي يوتيوب. زي تمام. يوتيوب يعني. تمام. حلو. بيخش فيه بقى مصدر تاني، ريفينيو ستريم تاني اللي هو ايه؟ الدونيشنز. ما هو ده بقى اللي كنت عايز اسال عليه. في مصدر ريفينيو ستريم تالت اللي هو ايه؟ الاشتراكات. انا هخش سبسكرايب عندك في الشانل. فانت ممكن تقفل الشانل ان ما حدش يتفرج عليا غير الناس اللي داخله. لا يعني دي مش موجوده، بس انا اقدر ان انا اخليك لو انت مش سبسكرايبر ما تشوفش الفيديو بتاعي بعد ما اخلص. انا الفيديو بتاعي لما اخلص بيبقى موجود، اللي هيقدر يتفرج على الفيديو ده السبسكرايبر. لو انت سبسكرايبر مثلا هيبقى فيه ايموتس معينه كده تقدر تستخدمها في الشات. مين ايموتس ده؟ وشوش يعني عادي، وانت السمايلي فيسز والكلام ده ايموت. دول بكسب منهم فلوس يعني ولا لا؟ دي كأنها ايموجي يعني للسبسكرايبر. انا عندي سؤال وجودي جدا. ليه ممكن اخش وسبسكرايب وادفع فلوس واضيع وقتي وبتاع عشان اتفرج؟ طبعا مع احترامي مش لا صح والله ده سؤال وجودي جدا. اتفرج عليك انت وحماده بتلعبوا ماتش، مع ان ممكن اخش اتفرج على الفاينل بتاع البريميومز ليج، اشوف. بص انا اقول ناس حقيقيه بتلعب كوره، صح. بس انت هتعمل ستريم، فانت الانتراكشن ما بينك وبين الناس بيبقى عالي قوي. يعني انا في ناس ابتديت الستريم انا ما شفتهمش مثلا، وكانوا بيسالوني انا في جوب اوفر جاي لي اروح اشتغل ولا لا. انت بتتكلم على الاتصال بينك وبين الناس اللي بيتفرجوا عليك. فدي حاجه
انت ايه مش هتبقى متخيله دلوقتي، بس انت كل ما تطلع كل يوم لمده 3 ساعات فالناس شايفاك انت بتاكل فرحان زعلان ماشي، لا زي متضايق. اي حاجه لو طالع لايف على انستجرام كل يوم دي هتلاقي. حاجه. تاني حاجه انا مثلا بلعب لعبه، فهو الراجل اللي بيتفرج عليا مبسوط من الفرجه زي ما كان مثلا بيتفرج على برنامج، بيتفرج على ماتش كوره. اكنه بيتفرج على ماتش كوره حقيقي، بس الفرق ان هو كمان اكنه بيتكلم مع المدرب عمال يقول له ما تنزل يا ابني الواد ده مش عارف. هو مثلا عايز يستخدم البيركس اللي انا فاتحها له فبي سبسكرايب، انا عايز البيركس دي. الدونيشنز دي بقى كده ده كده حب يعني. انا فجاه اتبرع لك مثلا بجنيه، انا دي بالنسبه لي برضه حاجه غير منطقيه الصراحه يعني. ليه انا اخيرا اتفقنا. لا انا ما بس هي بيبقى ايه، اصلي انا مش مجبر ان انا اطلع استريم، انا طالع استريم علشان احنا بنهفن. لا يعني انت بتعمل فلوس. لا ما كانش يعني مش ده الاساس. لا من تويتش من احنا اتفقنا ان في الاعلانات انا بعمل فلوس. بس خد بالك ده مؤخرا يعني تويتش ابتدى يدي الريجن بتاعنا فلوس مؤخرا. اوكي فاهم؟ ماشي. بس هي قبلها انا كنت بستريم عشان انا عايز انتراكت، فانا طالع انت تقعد تقول بتلعب، انت عايز تلعب يعني بلعب وفي ناس بتتفرج وبتتكلموا معايا في اللعبه، فانا بدل ما انا كنت قاعد بتكتك على الزراير لوحدي انا بتكتك على الزراير وفي ناس عماله بتاخد بحسي اللي هو ايه ده يا ابن اللعيبه الجول الحلو ده، طب ايه اللي انت عملته ده، ما كفايه قرف كده، ونقعد ناخد وندي مع بعض بشكل ودي. انت مثلا لا مش انت مثلا حوالي بيبقى مثلا في الستريم بتاعك في كام حد مثلا قاعد بيتفرج عليك؟ بص انا اعلى حاجه وصلت لها اعلى حاجه كانت 1.2 1200 1200 ده كتير، ده على فكره ده كتير جدا. ما طبعا ده كتير جدا. ده كانت اعلى حاجه، انما في العادي يعني 250 اكيد 300. في ناس بتجيب ملايين يعني. لا ده اكيد انا بتكلم يعني مثلا في كاس العالم اللي فات كان في ستريمر اسمه ويلي كان بيستريم، كان في كام واحد كونكورنت عنده 16000. انا قاعد انا فاتح بس كاس العالم وبتفرج معاه مع الناس، بتفرج عليه مع الناس، وصل ان هو جاب 16000. فانت بتتكلم لا طبعا في ارقام. طب بقول لك يبقى خد بقى ايه سلسله الاسئله المتناهيه لا مترابطه. في بنات فيها ممكن بنت تلعب ولد؟ ممكن عادي قلت اشوف، بس انا قلت على فكره اسئله متناهيه غير مترابطه. هديك سؤال تاني بقى. تويتش في هل تويتش اصلا مشهور في الشرق الاوسط؟ طبعا. فالناس كلها بلاتفورمز تانية، بس طبعا تويتش طبعا نمبر 1 يعني. في تاني ايه انا عارف اسمها في واحد تاني اسمه كيك ده لسه جديد بس ابتدى يروح ياخد ستريمرز. هي بتمشي ازاي؟ انا دلوقتي ما فيسبوك عندهم ستريمينج بلاتفورم. لا بس انا شفت ان كيك ده اكنهم بيدفعوا لك انت كستريمر ويدوك فلوس كتير عشان تسيب تويتش وتبقى بتعرض عندهم. بس ده كل حاجه، ما تيك توك عملت كده لما ابتدت عشان تاخد. لا بس بيدوا ارقام، انا بكلمك بيدوا تيك توك عملت كده 10 مليون دولار و20 مليون دولار و30 مليون دولار وكده يعني. فيسبوك لما طلعوا فيسبوك جيمنج عملوا كده، راحوا للستريمرز وهاخدك. ما اصل انت الستريمر ده لو في عنده 5000 واحد كونكورنت، ما هو هيجي بال 5000، وال 5000 دول مش داخلين عشان هم داخلين على تويتش فلاقوا قناه فبيتفرج. لا انا داخل علشان اكس هو بيستريم انا اروح له، فانا هجيبك تعالى بالناس بتوعك، ما انا عايز برضه اشهر البلاتفورم بتاعتي. مين اشهر واحد على تويتش عندنا في مصر؟ لا ناس كتير والله فعلا ناس كتير. مفيش واحد هو معين اللي هو معروف ان هو ده شاب الستريمينج الاول في مصر يعني؟ ناس كتير فعلا يعني. عندك في مهدي، في علاوي، في ادهم جمعه، في ناس كتير والله. انا فعلا لو عندهم مثلا بيبقى افريج كام فولوور مثلا تقريبا يعني؟ كتير. لا يعني ملايين يعني ملايين كسرين على تويتش. لا تويتش 100 بلس 100 بلس بس ده على تويتش كتير. 100 ولا 100000؟ 100000 ده على تويتش كتير. اوكي. هو انت بتشتغل يا رون؟ انا موضوع غير اللعب يعني موضوع الاي سبورت ده جه كده. انا اصلا من وانا في الجامعه شغال في ويب سايت الاهلي.com، وحاليا عارفين ويب سايت الاهلي.com؟ حلو. فانا شغال في الويب سايت وحاليا انا واحد من الشركاء، فده كان شغلي يعني. انا مستقبلي وانا بخطط له من بعد الجامعه كان الاهلي.com. تمام. دخل في الطريق موضوع الاي سبورت ده. اهلاوي بقى؟ طبعا صميم جدا. ماشي. بعدين طالع بقى شريك في الاهلي.com دلوقتي. فانت دلوقتي في الاهلي.com وفي اللعب. بس على فكره احنا قاعدين بنسالك الاسئله دي كلها مش عشان احنا مش شايفين الموضوع مش مهم او مش مربح او احنا بس
بالنسبه لنا اللي هو ايه ده، كل ده بيحصل واحنا ازاي مش واخدين بالنا؟ انا متفاهم جدا انت بتقوله، وده يعني لازم في حياه تانية أنا كان متأكد فاهم. ان احنا مش اول اتنين بالظبط. نسألوا الاسئله دي. يعني بس يعني انت عارف النقطه في ايه؟ النقطه ان احنا عندنا حتى في مصر يعني زمان من 6-7 سنين كنت اقول لك ايه، احنا مش لا لسه ما جيناش. انما احنا دلوقتي احنا جينا بكتير، جينا بكتير فعلا. يعني المشكله في ان انت عارف ان في ناس جيمرز كتير وجيم يعني مش كاجوال، لا انا داخل بلعب وبشوف مين البرو تيمز بيلعبوا ضد بعض ومين عمل ايه ومين جاب مين. والسبونسرز او الناس اللي معاهم الرعاة. فلوس، الرعاة، مش عارفين ازاي يروحوا يتكلموا مع دول. دي ازمه. انا عايز دلوقتي اروح اخاطب الكوميونتي، طب بعد اذنك اخاطبك ازاي يا كوميونتي؟ في إزاي مشكله. بقى؟ ما بره بيعملوا ايه؟ ان انت بتعمل بطولات، وعندك ان مثلا تعمل اي اكتيفيشن، ان انا لو اشتريت حاجه معينه يجي لي حاجه معينه في حته الجيمنج. بعمل ايفنتس ان انا اجمع فيها الجيمرز واروح اجيب بقى فيها الستريمرز، والستريمرز تقال قوي ساعات بيعملوا هم ايفنتس لوحدهم اصلا. فانت بره عندك لا الموضوع ايه، متعارف عليه. ليه؟ لان ملايين بتتصرف ولاعيبه جامده ورايحين فين وكده. بس احنا هنا لسه الموضوع مش صعب ان انت تلاقي اللعيبه اصلا يعني. لا انت في لعيبه بس السبوت لايت مش عليه. ما انا فاهم قصدي، صعب ان انت توصل لهم بقى. آه، ممكن يبقوا جامدين بس انت ما تعرفش عنه حاجه. ما انت بقى لو عندك الاهتمام بتاع بره، يعني انت لو عندك ايكو سيستم محترم للجيمنج هتعرف تعمل دوري، وهتعرف تعمل فرق رياضه الكترونيه، وهتلاقي رعاه ليهم، لان اوريدي الرعاه عايزين يروحوا الحته دي. مفيش طيب فرق دلوقتي تسمع عنها، فرق زي الاهلي او الزمالك او كده ناويين يعملوا حاجه زي كده؟ يا لا الصراحه لا. ولما هتروح تتكلم معاهم بالنسبه لهم خيال علمي. بس خد بالك دي برضو مش مصر بس، يعني الانديه بره في اوروبا نفس الموضوع. ليه؟ مثلا اي اف سي 24 اللعبه الجديده، حلو، عملوا اناونسمنت بسيط جدا للكومبيتيتيف سين السنه الجايه، فادوا في الاناونسمنت ده ابر هاند لانديه الكوره. فاللعيبه الاجانب، احنا كلنا متجمعين في ديسكورد سيرفر. الديسكورد ده السيرفر ده اللي بيخشوا الناس اللي وصلوا لايف ايفنتس من حوالين العالم، تمام. فانا في السيرفر ده انتوا مين اللي متجمعين؟ اللعيبه اللي وصلوا للايف ايفنتس. يعني انا فانتوا وصلت عاملين live سيرفر معين ما بينكم انتوا بس؟ ايه اللي عامله سيرفر، هي اللي عامله لكم سيرفر معين. تمام. بتنفايت فيه كل اللعيبه. فاللعيبه مثلا ما بتشتكي من ايه؟ ان يا جماعه انتوا مديين لانديه الكوره الابر هاند في هو هيجيب مين، وانديه الكوره مش مهتمه. انا مش فارق معايا كمثلا يوفنتوس ان انا يكون عندي اكس ده اللي هو جامد. انا اخري شايفه حاجه صغيره، فاللي هو هروح اعمل بطوله، واللي هيكسب البطوله دي هيمثلني وصباح الفل. فاهمني؟ فهم عندهم ازمه في الموضوع. فالمشكله موجوده عامه مشكله كبيره. طيب ايه بقى الانديه الجامده بره اللي هم اصلا اوريدي اي سبورتس بس، اللي هم فاهمين احنا رايحين عشان حاطين كل تركيزهم في حاجه واحده. بالظبط. فانت عندك الحته دي مش باينه ان انت تركز في الاي سبورتس، لان في قطاع كبير مهتمين بيه. طب الانديه بتاعت بره عندهم نفس المشكله بتاعت انديه هنا، بس هم انديه بره بيجي الاتحاد مثلا يقول لهم لا انتوا لازم هتشاركوا في الدوري. انما احنا هنا ما فيش حد اصلا بيقول ان احنا نعمل دوري. يعني في بريمير ليج وفي اي بريمير ليج، في السيري ا وفي الاي سيري ا. فعلا. فاهمني؟ بس احنا هنا ما عندناش بقى، احنا عندنا الدوري المصري بس. الدوري السعودي فيه دوري سعودي الكتروني. يا سلام. ايه اكتر، كنت لسه هقول لك ايه اكتر بلد عربي شاطره في السعوديه طبعا نمره واحد. ويجي بعدها الامارات، بس السعوديه طبعا. السعوديه كانوا لسه عاملين اكوزيشنز لحاجات السعوديه من خطار في الديجيتال. اي حاجه يا باشا من زمان وهم في الديجيتال حتى، يعني مش حاجه جديده، هم طول عمرهم فعلا في الديجيتال جامدين. بس يعني هم عاملين انفستمنتس جامده في الجيمنج. يعني جيمرز 8 اللي هو الايفنت اللي لسه كان معمول ده مجمع بطولات للاعب كتير. البرودكشن حاجه يعني عالميه، حاجه فعلا جامده جدا يعني. فالسعوديه في حته تانية، تيجي ورا الامارات. شمال افريقيا لسه صباح الفل. حتى احنا هنا واحنا في مصر وفي انديه وبتاع وبتسافر وبتشارك، بس لا لسه ما فيش اهتمام. هتلاقي السعوديه كمان من اجمد البلاد في العالم، ولا بس في لو انت بتتكلم في فيفا، مساعد الدوسري ده الجوت جريتست اوف اول تايم. مساعد الدوسري ده جامد جدا طبعا، يعني كلاعب فيفا. السعوديه عندهم بطلين كاس عالم،
واحد اسمه عبد العزيز الشهري ما كانش بطل في الالتيميت تيم، يعني اللي انا لسه قايلك عليها دي ما كانش المود ده موجود. كان في مود تاني ماشي. بس المود اللي هو الالتيميت تيم اللي مكمل معانا لغايه دلوقتي مساعد في حته تانية. كسب بطوله كاس عالم وخسر في الفاينل بتاع كاس العالم اللي وراه. انا فاكر زمان اول لما طلع، لما كنت بلعب زمان قوي وكنا ابتدينا نلعب حاجه اسمها اونلاين، كان دايما يقول لك لا الواد ده شكله سعودي ده هيكسبك اكيد. والله فهم واضح ان هم جامدين من زمان قوي قوي يعني. احنا هنا جامدين برضه، خد بالك احنا هنا جامدين جدا والله يعني. بس هي الفكره في ايه؟ ان انت ما عندكش احتكاك بالحاجات دي. يعني انا فاكر جدا ان قبل ما كنا نبقى اليجيبل كنت قاعد انا واصحابي حلاوه وحسين ياسر وبتاع الاسامي دي الناس هتعرفها، وكانوا انا كنت بقول لهم يا جماعه انا شايف ان احنا نقدر نلعب الناس اللي احنا نعرفهم بره دول اللي هم بيلعبوا في كاس العالم. هم شايفين لا في فرق، هم بيقولوا بس انا شايفين في فرق. ليه؟ ان هم مش بيلعبوا، هو احنا بس بتفرج. فانا لو جيت مسكت الدراع واتفرجت وعملت لك سكيلاتين كده حركتين فاهم، اخدت الكوره من الشورت وطلعتها من القفايه وبتاع، هتنبهر. بس تعالى بقى امسك الدراع قدامي نخش احنا الاثنين فارس لفارس كده، هتلاقي انت مش عارف تعمل الموضوع ده. فاحنا ما كناش يعني احنا مش بعيد خالص. انا في بقى سؤال محيرني من اول ما قعدنا، بحاول احط نفسي، مش هحاول احط نفسي، انا عندي بنت عندها 6 سنين دلوقتي، حلو. ازاي اعرف اذا كان لو يعني ان هي ابتدت تلعب جيمز كتير؟ حلو جميل. ده مش حقيقي يعني، هي دلوقتي لسه، بس تخيلنا ان هي ابتدت تلعب جيمز كتير. انا دوري كأب يعني ان هنا في الحتة دي اشجع يعني ولا انا ولا ده حاسه ده هيبقى تضييع وقت، ولا يعني انا عمال افكر تعمل ايه، انا المفروض اعمل ايه. بص يا كريم، اول حاجه لازم تشوف اذا هي عندها الموهبه ولا لا. ازاي بقى اشوف دي؟ الموهبه دي بتبقى فطريه، بمعنى تخش عليها وهي نايمه بالليل لو لقيتها قاعده بتتوتش. بص انت بتهزر ازاي والله، وانا بكلمك في ملايين ويعني الكلام المفروض ماشي. ما انا بنصح الولد وصل لحته تانية عشان عنده بنت. دي تشنجات، دي مش قادر تلعب. لا دي جويستيك، ده جويستيك. بس هي بتبقى موهبه، خلي بالك. لا بجد والله. ايه بص يعني حاجة. انت فاهم السؤال اللي انا بحاول يعني انا اخش عليها اقول لها يا بنتي ايه، خش كملي لعب. اعمل ايه؟ انا ابويا اصلا كان مقتنع ان ده مضيع وقت. حلو. بس انا هو باباك طبيعي. فاللي حصل ايه؟ ان انا كنت شاطر يعني، انا ما كنتش كنت بجيب ارقام، كنت بجيب درجات في المدرسه وبتاع، فانا ما كنتش مقصر نهائي. حلو. فكان بيجيب لي مكافاه لحاجه زي كده، فجاب لي بلاي ستيشن 1 مثلا، فبلعب. لما دخلت اول بطوله كسبتها، فهي دي اكيد في حاجه نورت في دماغه يعني، الواد عيل لسه عنده 14 سنه يعني، فانت دخلت بطوله وكسبتها وخدت فلوس، فانت راجع لي بفلوس، اكيد في حاجه صح. الموضوع ابتدى يتكرر تاني تالت رابع خامس، وفي نفس الوقت انا في الدراسه ما عنديش مشكله. فطول ما هي مش مقصره في الدراسه لعبها علشان اللعب هياخد لا تمام. بس في حته تانية برضو انت بتحاول برضو ان انت يعني، انا اللي بخاف منه وبالتالي اكيد في اهالي كتير هتخاف منه، ان ابنك او بنتك هيبقوا قاعدين بيلعبوا طول النهار لدرجه ان هم ما عندهمش وقت. سيبك من المدرسه، بيذاكروا يا عم، رياضه يا ريس، مش عارفين بقى يلعبوا رياضه، مش عارفين يعملوا علاقات مع عيال كتير لانهم طول النهار قاعدين في الاوضه. فاهم؟ انت فاهم اللي انا بتكلم فيه؟ هي دي الحاجات الشائعه، بس هي مش كده يعني. انا مثلا انا كنت بلعب في المقاولين، كنت بلعب كوره يعني، لو كنت كملت سنه واحده كنت العب مع صلاح مثلا في الناشئين عادي، كنت الرياضه مهتم بيها. هي كل حاجه تقدر تظبطها، بس لو انت منظم وقتك. اوكي يعني انا مش هاجي 10 ساعات بس مش هتعرف تبقى بطل عالم لو انت منظم وقتك. انت لازم تنظم وقتك ان يبقى ال8 ساعات. ما هو امتى بقى؟ امتى لما انت يكون فعلا عندك التالنت دي هتبان ازاي؟ هيكون اوريدي كسب بقى بطولات كتير قوي بقى في اللعب اللي هي مثلا زي ليج اوف ليجندز اللي بقول لك عليها 10 ساعات دي، هي في ليدر بورد اصلا اوريدي، ليدر بورد وورلد وايد، فانت معروف انت كام على العالم. فانت لو رقمك عالي، ما انت يا باشا اكيد عندك الموهبه. فاهم قصدي؟ ماشي كده، ماشي فاهمك كده. فلو قررت ان انت تروح بقى خلاص انا هخش الحته دي، وهتقررها لما تكون كبير شويه، اللي هو 16 17 سنه، اللي هو نفس السن اللي لعيب الكوره خلاص انا هو ده حياتي. ما هو انت لازم هتاخد قرار معايا ولا لا؟ لا تمام صح. فخلاص انت خدت القرار ان انت هتلتزم في حاجه زي كده، ساعتها هتفضل تضيع وقت وبتاع وهتحترف. بس 6 سنين العبي، بس في نفس الوقت انت بتروح التمرينات بتاعتها وبتذاكر، واللعب مش هيطلعك واحد انطوائي. اصل دي وممكن ابقى انا غلطان. لا خالص. وعلى فكره انا بسالك عشان كده، بسالك الاسئله دي
دي حاجات شائعه دي، بس اللي هي ايه الحاجه اللي بتيجي دايما في الذهن، ان انت حد من كتر ما انت ماسك الدراع فانت ما تتكلمش حد وعلى طول متوجه سخيفه من لا يا معلم. انا اللي بتشوفه كتير قوي كمان نماذج اللي هي ستايل اللي هو واحد مش بس ممكن يكون بيلعب، بس بيلعب وبيستريم ومش فتمام هو بيعمل فلوس فهو مسروق في الحته دي، بس هو بسبب ان هو مسروق عمال بيضيع حاجات تانية هو مش مركز فيها. فاهم عايز اقول ايه؟ بس دي في كل حاجه، ما هي في كل حاجه طبعا. يعني انت في كام فود بلوجر مثلا حياتهم اتراحت لان هو تخن جامد وبقى عنده في بس دايما اللي بيعمل كده ده بيبقى خلاص واحد كبير في السن. لا الفرق ليه في 2 شباب والله كان ولد وبنت مش فاكر اسمهم الصراحه، كام سنه يعني صغيرين عشرينات ماشي عشرينات. لا انا بكلمك ان في الاخر احنا الشخص اللي احنا بنتكلم فيه ده عنده مثلا 10 سنين 11 سنه فهو مش عارف ياخد قرار مظبوط، ما عندوش كميه معلومات كفايه انه ياخد قرارات مظبوطه. فانت نوعا ما الاهل هم اللي هيبقوا بيقرروا له. صح فاهم قصدي؟ فعشان كده بقول لك ازاي قرار صعب قوي ان انا اجي النهارده الاقي مثلا بنتي وبتكسب وبتعمل يا عم على الليدر بورد لقيتها نمره، ما هي لو طفله هتلاقي اخرها كام يعني رقم 2900 10000 على العالم. المفروض اقول لها ايه ده تصدقي والله قدامك 9000 بس مثلا. بس هو مش هيبانوا في السن ده يعني الليدر بورد مش بقول 6 سنين يا عم قول يا عم 10. لا انا اقصده ايه بس ان انت عندك دلوقتي 6 سنين حلو، فالبنت عايزه تلعب صح اديها ساعتين كل يومين 3 لو هي حابه تلعب كل يوم ساعتين تمام، وباقي باقي انشطتها اليوميه العاديه هتمر. وهي دي الحته اللي انا اكتشفتها منك على فكره، لان انا بجد بقول لك انا ده الاشاعات او مش ممكن تبقى اشاعات ممكن تبقى حقيقه ما اعرفش، ان اللي بيخش الجو ده بيخش عارف ويختفي. فانت على فكره عشان كده انا بسالك الاسئله دي فاهمك ايوه بس هو اصلا هو المفروض ان هي مش 6 سنين ولا 10 سنين، انت ممكن تخش تلعب وانت عندك 50 سنه ولا هي لازم تدريبات هي ده ليها علاقه برضو بتاع الايه اللي هو التواصل الذهني العصبي حاجه كده يعني النيورونز يعني بتاع ان انت قد ايه قاعد. ما هو بيقول لك ده كمان في كام ده تكه على الماوس فانت فاهم ان انت فتفرق يعني ان انا طبعا وانا عندي طبعا يعني ممكن ما اخشش اتعلم دلوقتي حاجه وابقى محترف. عامله زي كده زيدان لما قال لك الجسد لا يرحم. لا بلاش، هو بجد هي بجد عامله زي ايه، عامله زي البوكسنج. انت البوكسنج النهارده لما بتكبر مش المشكله بتبقى ان انت بقيت اقوى او اضعف، انت مشكله انت الرد الفعل بتاعك ابطا كسر من الثانيه. بس هو الكسر من الثانيه دي هي اللي بتعمل كل حاجه. فهم نفس القصه هناك، ان انت لما بتلف وعايز تضرب الواد بسرعه ما هو اللفه دي اللي اصغر منك هيلحقها في كده، انت هتاخد وقت. تعرف ايه اكتر حاجه بتفرق في اللعيب الرياضه الالكترونيه عامه؟ رد الفعل طبعا، وان انت تبقى ذكي كفايه ان انت تعرف اللي قدامك يعمل ايه. يعني انا وانا بلعب ببقى عارف ان هو رايح الحته الفلانيه، فانا مثلا بديله 2 اوبشنز، هو قدامه حلين، انا همسك واحد يبقى هو هيعمل التاني. فدي بقى ايه يعني انت بتفكر بسرعه. في الشوتينج جيمز انا حافظ الماب، فانا لو دخلت الحته دي هو هيبقى مستنيني هناك، فانا ممكن اعمل يعني هي كلها عباره عن رد فعل وقد ايه انت سريع. ايوه لا انا فاكر من ايام ميدل اوف اونر لما كنت بلعب كانت كده. كانت كده كانت دايما العيال الصغيره هي اللي بتاكل الجو، ويخش الواد تلاقيه الواد ايده تك تك عمال يخش يمين شمال، وايه ده يا ابني امتى اصلا امتى؟ بص تخيل انت النهارده انت نفسك عن لما كنت جيت مثلا لعبت اي حاجه على الكمبيوتر من 10 12 سنه هتلاقي نفسك اكيد ابطا النهارده من لما كنت. انا اسرع بكتير كمان. انا اول لعبه بطأت اللعبه بطأت فتحس حاسس نفسك. انت بتتكلم عليا انا ولا بتتكلم عن لا عامه يعني اي حد عامه تبقى لا بس لا لو افتكرت بتتكلم عني. لا طبعا ايه ده، انا عارف ان انت كل ما تكبر تسرع. لا بقول لك ايه، انا اكتشفت كميه معلومات النهارده هزار والله يا ريت تكون المعلومات لا مبسوط كمان ان انا زي ما بقول لك ان انا حاسس ان انا شفت كمان منظر او نموذج من الناس اللي بتلعب الحاجات دي كتير، بس هو عادي كان بيلعب وكان بينزل وبيخرج ويروح ويجي مش داخل الاستوديو على 4 رجلين. لا مش داخل الاستوديو، مش داخل وطلع الكلام من بقه بالعافيه. انا هقول لك طبيعي اهو. انا في فتره ما طب انا هقول لك انا ليه. انا في فتره ما كنت ماسك كامبين حلو. الكامبين دي كانت كامبين في امريكا. الكامبين دي عن البرودكت ده ينفع زي شيبسي وحاجات كده، فكانوا عايزين يخشوا في الحته بتاعه الجيمنج حلو. فدخلت كتير مع انفلونسرز بتوع جيمنج بره مصر، ومع ناس على تويتش، ومع ناس دخلت في كل القصه دي. ولما دخلت فيها دايما العيال اللي انا خبطت فيهم، بس انا بكلمك برضو المشكله ان هم عيال
قاعدين على الحاجات دي 24 ساعه عشان بيطلعوا فلوس خزعبليه، بيطلعوا فلوس هبل يعني. فالطبيعي ان هم شخصياتهم خلاص، هو تحسه هو بيتكلم اكنه قاعد على ستريم الولد. والله ما بهزر. فغصب عني بقيت ده الشكل اللي في دماغي، فاهم عايز اقول ايه؟ فبقيت متخيل ان كل الناس كده، فعشان كده لما انت بتتكلم فبقول لك لا حاجه حلوه. والله يعني، بس كل ما تتعرض بالذات الحته بتاعت المحترفين دي، كل ما تتعرض لهم اكتر تكتشف لا عادي يعني. الشباب مش لازم زي ما ميكي قال في الاغنيه بتاعته اللي هو قاعد لا مش لازم خالص. انا عادي بني ادم وبخرج وبتاع، بس انا دي متعتي يعني. في ناس مثلا الكوره بتقعد تتفرج على ماتشات السبت يوم السبت ده بقعد 8-9 ساعات قدام التلفزيون بتفرج. دي حقيقه بس هو بني ادم طبيعي، هو ده نفس الموضوع. انا بحب الجيمز فانا بلعبها كتير، بحب فيفا، بعرف العب فيفا، بس ما اعرفش العب مثلا كول اوف ديوتي مثلا او ميدل اوف اونر، بس بلعبها وبعض يعني بهلك فيها ساعات وبتبهدل. انا دي متعتي، اروح العب باتمان، اروح العب جي تي اي. ايوه، وده حلو ان يبقى من الاخر الاهالي مركزه ان هم على طول بيقولوا للعيل ان لا لازم تروح تعمل بقيه الحاجات، لازم تعمل كذا، لازم تعمل، يحطوا له عدد ساعات معينه وهكذا، لازم عشان الدنيا تفضل شغاله كلها. مالك احنا في النادي مثلا البرو بلاي، احنا كبرو بلايرز النادي مهتم جدا ان انت صحيا وفي الدراسه تبقى فعلا. طبعا، لو بالذات لو انت صغير يعني. انا فاكر مثلا ساعه لما اول سنه رحت كان في ميري، كانت بنت بحرينيه وجايه معاها باباها، كانت لسه هي عندها تقريبا 15 سنه حاجه كده، وباباها كان موجود وعلى طول بيشوف هي بتعمل ايه وهي هتمشي حياتها ازاي، طب ودراستها. حلوه دي منهم، حلوه قوي. لازم اصل لازم انت صغير، هل انا كنادي ضامن لك ان انت تقدر يبقى هو ده دخلك؟ لا طبعا. انا مش ضامن. انا عايزك تبقى، انا مش عايز ابوز خالص الاهالي نهائي. انا بساعد الطفل ان هو يبقى ينشأ نشأة سليمة، وفي نفس الوقت الحاجة اللي هو very passionate ليها انا هخليه. حلوة قوي دي، حلوة قوي دي. فده لازم، ده جزء مهم جدا. لا لو كده بقى يبقى عندي بنتي 6 سنين، انا مش عايز تدربها. انا مش عارف بصراحة انت هتعمل ايه في بنتك يعني. كل حلقة بتطلع بفكرة جديدة لبنتك، بنتك دي انت هتحطها في خلاط كمان شوية. انا صعبان عليا سينا والله العظيم. كل حلقة يبقى في اي موضوع، ايه ده تصدق انا ممكن ادخل سينا الموضوع ده؟ مش انت هتطلع اخطبوط البنت، هتطلع وغالبا مش هتعمل اي حاجة بجد يعني. هي في الاخر هي اللي ماشيه البيت. دي حقيقة فعلا. مسيو رامي، في اي حاجة تانية احنا محتاجين نعرفها ما نعرفهاش في العالم الخزعبلي؟ انت كل ما في بطولة جاية طيب قريب؟ ده السيزن كله هيبدأ السنة الشهر الجاي. ده الدمار بقى. فين؟ لا عامة اونلاين. تلعب اونلاين يا باشا، وعرفت تتأهل في اكتوبر تروح بقى لايف ايفنت في نوفمبر. ماشي. ومش لازم تبقى مع فريق، ممكن انت مع نفسك. حلو قوي ده. بس دي خد بالك دي اول سنة اي تبقى تنزل اللعبة من غير فيفا معاها، فهي مغيرة كتير في الكومبيتيتيف. تتخضش بقى لما تلاقي فجأة في يوزر نيم البودكاسترز داخل. وما تزعلش. احنا ممكن نبقى نلعبه مرة ونصورها على فكرة. ايه ده؟ ننزل مالتي. عندك حد؟ بعد ما كسبت ماتش تركي رحت مع كريم حسن شحاتة في البرنامج بتاعه حلو، فقعد يقول لي انا عايز العبك، فانا بره الهوا بقول له بلاش يعني. ليه عايز؟ هو مصمم ان هو لازم يلعب. فلعبنا اول 30 دقيقة كانت 5-0 ليا، قال لي خلاص ما نكملش الماتش. طب ليه؟ مش فاهم عايز تقول ايه يعني. عايز تسجل الماتش يلا. ايوه ما احنا حبيبي دلوقتي في AI وفي اديتنج وممكن اغير السكورات ماشي. مش فاهم ده تهديد يعني. تلعب على فكرة انا تقيل على فكرة فيفا. ماشي والله. انت مستني اقول لك ايه؟ مش عاجبه الكلام. بقول لك بلعب من ايام ويننج 11-3 ايام روبرتو كارلوس. بقول لك ايه يا جدعان، اللي عايز يشوف ماتش البودكاسترز ضد رامي ونجيب نلعب دبلات، نلعب مالتي هو ونصوحي كمان لو عايز، وتحطوا السكورات كمان. افتكر اني قلت لك بلاش. بس انا لو كسبت اكتبوا لنا في الكومنتات. احنا لو كسبنا هناخد منك السبونسر كله. ماشي. وانا اخد ايه؟ لا ما اعرفش بقى ايه. لو كسبنا تعرفنا كده ولا كده. لو كسبنا تعرفنا على تركي الشيخ. انا بعرفه انا الاول. بص بقى يا سيدي، بما ان عندك فانسات وكده في عالم الجيمنج، هتمضي لنا على التيشيرت الحلوه دي. وفي اخر الاسبوع
احنا بننزل ريلز كل يوم، اخر الاسبوع هنحط سؤال كده عن حاجه اتقالت في الحلقه، واللي هيجاوب صح هنختار منهم واحد ويكسب التيشيرت دي. ماشي قشطه. اوكي. مش حسيتك مضيت وشخبطت عليه؟ لا ما رجعت في كلامي. رامي اس. ميرسي يا رامي. ميرسي يا رامي. انا اتبسطت جدا انا كنت معاك يا جماعه والله النهارده. ميرسي يا حبيبي والله احنا اللي اتبسطنا. ماجيك حبيبي. جامده. ده تكتيكات كتير. كل حاجه بصراحه. اكبر بطوله عملها في مصر ده الحته الشمال. اول بطوله كده يعني كانت تجربه مختلفه.